السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضجة وصدمة عند الجيران الكراغلة. قال لك اسيدي علاش المروك داروا شارع الترام، طريق ديال الترام. انا يعني نفهموكم، حنا اي حاجة تنشرحوها لكم، فهمتي؟ نتوما عندكم ما تشرحوا لنا، يعني بنادم مكلخ ما عنده ما يشرح. حنا ديما تنفهموكم، سبحان الله العظيم، لا في كره تنقولك ودي ديما تردوكم للطريق اللي تستافدوا منها. ميريكان والمغرب من زمان، وهذوك الناس تيعقلوا على الخير، الخير اللي درنا فيهم، نتوما ما تتعقلوش على الخير، فهمتي؟ المغرب داركم فوق ريوسكم وزمان الملوك الشعب، الساعة نتوما ما اللي فراسكم فراسكم، فيكم واحد الهبال وخص بنادم اللي يحقركم. هادوك الناس يعقلوا على الخير. راه شكون اللي اعترف بميريكان وشكون اللي اكتشف ميريكان؟ بن جلول وواحد السيد راه تنسات لي لا تبتش. المهم المغاربة راه عارفينو، وكاين شي جزائريين اللي واعيين، راه شي وحدين شي واعيين راه غادي يعرفوا هو اللي اكتشف ميريكان. في البيت الابيض تلقى الراية المغرب والتصويره ديال الملك. هادي راه شوف هادشي هذا نتوما جاكم غريب، هادشي هذا حنا راه عندنا مولفينو. فيما مشيتي راه كاين احياء شعبية في ميريكان سميتهم ماروك، حتى في امريكا الجنوبية. سير غير البرازيل تلقى واحد الشارع ديال الرجاء، شارع الرجاء البيضاوي. نهار هذيك من واحد الفرقة من البرازيل جاو شافوا الرجاء وكازابلانكا كيفاش دايرة والحضارة في المغرب وتبهروا، فهمتي؟ داك الشيء تيشوفوه في البوكا جونيورز وشافوا كثار، شافوا الرجاء وهادي مشاو وربحناهم. هذاك الفرقة اللي كانت تيلعب مع لوراندينيو في كاس العالم للاندية، نهار اللي لعبنا معاهم وربحناهم، راه سماو واحد الشارع من تما ولاو مبهورين بالرجاء، سماو شارع الرجاء البيضاوي. كاين شوارع نتوما راه مازال نتوما المغرب راه 12 قرن السي محمد، فهمتي؟ والترام راه غادي يجي، قالك في واحد الايام قليله غادي يجي. هذوك الناس تيعقلوا على الخير، دايرين شوارع مكتوبة فيها ماروكا، شوارع د المغرب. سير دخلوا شوية اليوتيوب وبحثوا، وانتم جالسين في القصدير تمايا والصهد عليكم مجموعين، وجالسين تكتبوا في التعاليق ولابسين الدنيا ديال فرنسا انسخت الشهداء، فهمتي؟ فيما كان شي مسخوط الوالدين مسخوط الشهداء تيجي تيشري التليفون و PC ويجلس يخرط، فهمتي؟ غير الخريطيه هذه المروك. المهم حنا اي حاجة سبحان الله العظيم واخا نضر الضو حنا ما تنسبوش، تردوا بالمثل، تردوا بالمثل، تردوا عليكم بادب، تردوا عليكم بادب وباحترام، ما كاينش سبان وتنفهموكم. واخا تقولوا علينا شي حاجة اجي هذه راه كاينه، هذه ما كايناش. بزاف ديال الحوايج في بلادكم تنقول لكم ها هي اللي كاينه، نتوما تجيبوا شي حاجة خرطي وخصنا نفهموكم ونوضحوكم في الكومونتيرات. المهم الشارع احسن شارع وان شاء الله المغرب تيتقدم، فهمتي؟ والله يخلي لنا الملك ديما ويزيدنا في الشركات ويزيدنا في يحاول كل المدن يتهلا فيهم. ما كرهناش المغرب يكون جنة ويكون كاع كيف الدول الاوروبية ويدير تا هو الفيزا. دابا ويدير الفيزا، حنا بلد سياحي، ولكن ما خصناش نديرو السياحة على شي بلدان اللي ما عارفينش بالسياحة، تيجيو يوسخو ويجيو يبولو في ال terrain. حنا خصنا اللي هادي دابا الدولة فين غالطه، هادوك راه اوروبيين، قالك عاودي المغرب بلاد السياحة، بلاد السياحة داير على اوروبيين. باش بنادم عقلو مزلج خصو يجي يرون بحال هذاك في كاس افريقيا المغرب كامل زين ومشى تيقلب على واحد البلاصة فيها طرود الزبل، حاشاكم، فيها طرود الزبل، مشى تيصور هذاك، وهذاك طرود الزبل هذاك البلاصة كاين احسن من شي بلايص في الجزائر، فهمتي؟ راه دابا عندنا ضجه علاش داروا شارع الترام؟ حنا راه دوك الناس راه تيعقلوا بالخير. والترام اصلا زمت ليا الصناقله في امريكان، فهمتي؟ داك هو الزمات بحال شي مغربي. وزمت الكراغله. والله بحال شي مغربي، سبحان الله العظيم. الترام كاين شي مراكنه عندهم النفس على شي مغاربة ديال الداخل. لا خويا، لا عمي، لا داك جاي حدانا صافي، جا حداك خوك، راه كلشي خوك. راه البلاد ديال النبي محمد عليه الصلاة والسلام والانبياء خوتنا. انا نفضل انا سعودي خليجي على بنادم جزائري، يعني جزائري مازال مكلخين اصاحبي، تيوعى ومرحبا، منين يوعى بنادم مرحبا. واحد هما مساكن مكلخين ومزلجين، ولاد البرارك ولاد السوق، ما عندنا ما نديرو بهم. اش من اخوه؟ واش اخ ديالك تيقيل يسب فيك ويقول لك يا البابوني؟ البابوني راه سميت قرد، تركت الخنافيس ولا تركت الخنافيس. ايوا خليكم في القصدير شي تسمعوا. السلام عليكم، تصبحوا على خير، تصبحوا على الطوابر وكوابيس.